السلام عليكم la famille، كنتمنى تكونوا كاملين بخير، لاباس عليكم. مرحبا بكم في فيديو جديد، مرحبا بكم في نهار جديد، مرحبا بكم في دار حديدان. والله الا كتشبه دار حديدان، دار ديال جدة كتشبه دار ديال حديدان. كتعجبني الصراحه، كتعجبني انني نجي نكون هنايا، نجي جالس مع جده. اليوم دخلت لقيت جده جالسة قالت لك اسيدي كندير لكم في البصاره، راه جالسة كتوجد مسكينه دايرة العافية ومشعله. غادي نمشيو نسلموا عليها. قبل من هادشي كامل كنشكر كاع الناس اللي خلاو لي commentaire زوين، خلاو لي كلمة زوينة بصراحه. وبيني وبينكم حنا عائلة وحده. مور ما كنشوف les commentaires ديالكم، مور ما كنشوف الهضرة الزوينة اللي كتخليو ليا، كنزيد كنفرح ديال بصح. و surtout مني كنحس بهم الواصلين خارجين من القلب، راه كيوصلوا للقلب. الله يطول لي عمركم كاملين، الله يحفظ كاع المهمات. كنبوس لكم على راسكم كاملين. كاينين ناس اللي كبار كيتفرجوا فيا، ناس بعائلتهم، الله يحفظكم، الله يطول لي عمركم ولا لا يخطيكم. اجي نشوف جده شنو كدير، تسلم عليكم، حيت حتى نتوما بزاف ديال الناس اللي كتقولوا لا جده، راه جداكم كيف ما جداتي انا. وجده وبخير مزيان؟ الحمد لله. الله الا راك خدامه. الحمد لله. كلشي بخير وعلى خير؟ كلشي بخير. كلشي مزيان. سلمي لي على المشاهدين، على الوليدات ديالك اللي كيتفرجوا. لاباس وليدي، داخل الوطن الخارج الوطن، كي دايرين؟ بخير وعلى خير الحمد لله. كي دايرين وليدي؟ والله يعاونكم والله يحفظكم الله ينصركم وليدي. هذا جدي عليكم. هذا جدي عليكم جده. هذا وليدي جدي عليكم. واش شنو كاين جدا تما؟ واه. شنو كاين تما؟ كنطيب في واحد البيصاره يا وليدي. ياك؟ اييه. يا ما عرفت كي غادي تطلع جده. وغادي يطلع ان شاء الله زوينة. ياك؟ اييه. جده راه بغا غاش طيب على البوطه، قالت لك انا ما بغيت حامله بوطه، ما بغيت حامله حتى حاجة. بغيت على الكانون. ياك؟ اييه. طياب الكانون حتى هو كيجي زين، والمتتبعين حتى هما راه كيعجبهم هادشي والله العظيم. حنا عجبنا. وراك عزيتي عليهم بزاف، تيقول لنا جداك راه كنحسبوها حنا بحال جده. الحمد لله. والله العظيم. قالك انسانه مسكينه مكافحة وكتصبر، صابره مسكينه وضربت التماره والزمان وكذا. الناس بزاف جده راك عجبتيهم والله العظيم. الوالد ما عرفت فين هو؟ الوالد وليدي مشى، راه باقي بلا غدا. ياك؟ والله ما نفطورو مع الصباح شربوا. فين ماشي؟ والله ما باقي ما جا، راه باقي. ما عرفتش، قلت لي جده خارج، ما عرفتش واش انا فين مشى قسما بالله. واش دا الصنداله؟ لا لابس صنداله؟ ما ديتها فيه مع الخوري. ها؟ ما ديتها فيه. ما ديتهاش فيه؟ ما ديتها فيه. دوكا ملي واش لابسه ولا ما لابسه؟ نشوف واش لابسه ولا لا. واش باقي؟ لا كاينه وحده واقيلا. مسكينه جده راه خرجت لي الحوايج ديالو كتجمعتهم، كاينه غير وحده. تنديرو ناخذ لي شي ناموسيه على قد الحال، نجيبها نحطها ليه هنايا ولي ناعس عليها. مسكين تا هو راه مكرفة الصراحة. انا بغيت ندير السبيطار ولكن بوحدي ما غيبغيش يمشي ليا. انا قسما بالله كنت جا نبغي نهضر معاه ما كيبغيش يهضر معايا، وتا واحد ما كيبغي يهضر معاه من غير عز. عز اللي كيتفاهم هو وياه، فهمتيني؟ كيتفاهم هو وياه وكيهضر هو وياه وكيفاهمو، فهمتوا؟ واش دا لقيت كاينه صنداله وصنداله ما كايناش. ها؟ ياك؟ ولا شو دير عليها العافية وتخليها طيب على خاطرها؟ لا بلا واش لا ما بقيت انت مطيفه معاها ومدابزه معاها، راه كرفسناك واقيلا. لا باش كرفستيني يا ويه. ها؟ امال انا باش كرفستيني؟ ياك؟ لما طيب لي ولا ما طيبت لولدي ولا ما طيبت لكم؟ ها؟ لا ما طيبت مع ولدي لما نبغي نطيب. الله يحفظك. ما كرفت والو وليدي. الله يحفظك يا جده، الله يطول عمرك. الحمد لله. والله الا كتعجبني هاد المحنة اللي فيك يا جده قسما بالله. اش هاد المحنة اللي فيك راه هي اللي كتخليني نجي لهاد الدار حق الله العظيم. على هاد المحنة وعلى هاد الحنانه اللي فيك بصراحة، بلا كذوب بلا والو قسما بالله. العائلة كنبغي نجي على حساب ديك على هاد المحنة وعلى هاد الكلمة ديال وليدي اللي كتخرج من القلب، عرفتي؟ كتخليني كنحس بواحد الاحساس اللي ما عالم به غير الله سبحانه وتعالى. وراه حتى الناس تا هما اللي كيتفرجوا حتى هما راه يعني كيحسوا بهذيك الهضرة اللي كيفاش كتخرج وفين كتخرج، فهمتوا؟ والله العظيم صراحة قلبي من الداخل كيتهز. الحمد لله. جدا مسكينه هي حاطه كلشي زين الحمد لله. العريسات ما عاد فينا هما؟ بيوتهم. ايوا سيدي خليهم اسيدي ما كاين باس. قالك اسيدي، قالك انت بجتي لنا ثماره. لا بيوتهم هذوك ناعسات كايناتهم. ايوا خليهم. ايوا خليهم. نشوفوها كيفاش غتطلع هاد البصاره جده. وها حنا. ها؟ وها حنا خدامين معاه، كنقولوا ان شاء الله غتطلع زوينه، الحمد لله. الوالد تا هو راه خارج، قال لك الدار ما كاينش، غادي نشوفو ان شاء الله شي يجي. ما عرفتش دابا، ما عرفتش فين شده الغدا، ما تغداش. ها؟ الغدا ما تغداش. والله ما تغدى، راه باقي. ياك؟ لا ميلود. باقي مسكين. والله ما تغدى. صافي عمو نهارك واحد يدير كاع. ويلي ويلي راه عندي واو عاد قال هاد جيت ورا ولا لا ما مشى ما تيفكر في بوه. والله يا وليدي لا مع الصباح بكري يمشي. كيفاش؟ ما تيفكر في بوه ولا الله اعلم، بكري يمشي لهادي. ياه. يطلع الروضه ويجي ديما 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 ديما. مسكين. مع الصباح بكري. مسكين راه كيحس واقيلا جده. هذا هو حاله، ديما كاكا ديما كيمشي لعند مهدي يطل ويجي. ياك؟ والله العظيم ما كذبت عليك. مسكين. هذه ماشي ولا اله الا الله، لا اله الا الله، لا اله. حتى الوالد فين هو؟ ها؟ الوالد فين هو؟ كاين برا لا. ياك؟ ياك راه ما كاينش قال لك. كاين برا. جا؟ ها؟ جا؟ ما شفتوش باقي، لا باقي برا لا. مشيتي اختو. أم؟ كاين برا باقي. يا خالد برا وين راه مشى يديك تجيب. وخليه. درتي دايره فيها جده ولا مازال؟ ها. راه كطيب والله الا راه كت ها؟ راه كطيب. خليوها طيب على خاطرها جده. خلوها طيب على خاطرها. هكاك باش تطلع بنينه. طلع زوينه مالنا حنا. ما زربنا حتى حاجه. لا ما خاطرين حنا والو. هاك. الحمد لله ما خاطرين حتى حاجه. ها بدقه بدقه نشوفوا كيفاش غتطلع وغناكلوها في هاد العشيه وغنتقاسموا معاكم حتى نتوما. والله العظيم نعرف بزاف ديال الناس كيعجبهم هاد الاجواء، داكشي علاش ما كنبخل عليكم بحتى شي حاجه، كيف ما حاسبيني عائلتكم وحاسبكم عائلتي. الله يطول لي عمركم كاملين، وراه حنا عائله واحده. اش قلتي لي جده؟ قلت لك دوكا ما مكبصين والو والحال سخون. نجيبو من الخلا ونقديو. هاي كلشي زين الحمد لله، حتى حاجه ما خاصه، كلشي موجود. الحمد لله. في وقت الشتا اللي كتكون القضيه صعيبه. الشتا اللي تكون شويه لا ما تكون شويه مرت بنادم. قطره والبيوت يقطروا وكلشي تقطر وكلشي يقطر. المقده تكون تاهي بارده. ما تبيش تشعل. هاي ما تبغيش تشعل. وما دوكا كلشي مصاوب الحمد لله. اللهم لك الحمد جد. الحمد لله اللي صاب صحيح هي كل شيء. هي الصحة هي اللي على العمدة، واخا يكون عندك العسل حرار عليك ما كانت الصحة. ياك؟ وي ما اي والله. اي والله يحفظك يا جده. جات وليدي تعال. الصحة هي كل شيء، الله يعطينا من الناس نعطيوها جده. امين. هو خليها طيب على خاطرها طيب ان شاء الله ديك الساعة ونشوفوا كيفاش جات. صافي. هذا ولد الحميد. بخير مزيان. تسلم اصاحبي، زيد سلم، زيد سلم. مزيان بخير ناشط. هذا ولد عمي مسكين هذا. هاد الزيزات جدا مسكينه راه جالسه كطيب، دارت لينا قالت لك والو ما تمشي لا ما كليتي اليوم بصراحه، حيت جبتها البارح وقالت لك ما طيبتهاش لك، جبتها البارح راك شو البارح وقالت لك ما طيبتهاش لك، داكشي علاش اليوم قالت لك ضروري غادي نمشي تنشوفوا كيفاش غتطلع، واش غتطلع مزيانه ولا لا. قالت لك غندير مع جهدي ونشوفوا كيفاش غادي تجي ان شاء الله. مرحبا بكم. مشات مسكينه تلقت العواد، والله الا مشات تلقت العواد والله. واش دا؟ واش دا؟ جدا تلقت العواد. شوف هذا هو الباب القديم ديال الدار ديال جدي، هذا هو الباب القديم، كاين باب من لهيه وكاين هذا هنا فين كنا كندخلوا اول مره ملي كان جدي مسكين الله يرحمه، كنت مازال عاقل، كنت جيت صغير، جابني خالي واحد النهار. وكنت جالس هنايا، جلست هنا وكان جا جدي وكنت خايف ديك الساعه، فهمتي؟ انا راك عارف عقل ديال الصغر، ملي واحد الناس اللي هما مع عائلتك وما كتجلسش معاهم بزاف وما كتعرفهمش بزاف، يعني كتخاف. ها هي جده مسكينه. وتمشي جيتي العواد؟ مزيان. طيب، هادو هما اللي شدوا العافيه؟ هي هادو هما شدوا العافيه. تحطيهم باش تهني عليها. وياه. كان الرئيس هاك. واش على جده؟ هي ما بغاتش على حد، ما كاينش فيها العواد.